صافي طغى، لانه الناس ولاو كيحاولوا يجيبوا وليداتهم ما ياكلوا. اذا لم يعد له دور في ممارسة دوره التربوي، هذه الاسرة مشات. الشارع لم يعد يقوم بالدور المنوط به. علاش؟ لان النصيحة مشات، لانه ديك واحد كبير في الدرب يقول لواحد سير تحشم ورد بالك، ما بقاش هذا الشيء. ها الشارع مشى، وذلك نتيجة بزاف ديال العوامل الاقتصادية واجتماعية وقهر، لانه فاش كيتمارس عليك القهر انت كواحد من سلطة فوق منك، حتى انت كتمشي تشوف واحد اللي هو تحت منك حتى انت تبريسيه، وكذلك اللي تحت منك، وهذا الشيء كيولد لنا الحقد. وكذلك فاش كتكون الامور غالية كتولي انت كتقلب كيفاش، حيت انت ما قادرش على اللي الفوق، كتشوف كيفاش دير باش ان هذاك صاحبك، هذاك ولد الشعب، هذاك اللي معاك، تقولبو في شي حاجة وتجبد منه اكبر قدر من الفلوس، لانك مقهور اجتماعيا واقتصاديا، خاصك تدبر. وفاش كتدبر هو كيعيق بالقالب. اذا هالعلاقة الاجتماعية ديالكم خسرات. اذا انت باش انك تنصحو ولا تنصح ولده ولا صافي تقطع داك الخيط. اذا ها الثاني، ها الاسرة، ها الشارع، سالينا منهم. تنمشيو لدور المثقفين. المثقفين تشراو، المثقفين لم يعودوا يقوموا بادوارهم، صافي السلام عليكم. ما كاين لا برامج، ما كاين لا ندوات، ما كاين لا محاضرات، ما كاين لا محاولات للتخليق. اذا السلام عليكم، المثقفين حيدهم. كتمشي للمؤسسات التعليمية، راكم عارفين، ما عندنا كاع ما نقولوا، راه الحشيش راه مخدرات وكيكونوا وسط المؤسسات التعليمية. اذا سالينا تم المؤسسات التعليمية ودار التكوين. الاعلام ها هو اليوم يخرج وتيقول لك بانه تم اقتياد ثلاثة ديال المشتبه بهم انهم يمشيوا للشرطة والتحقيقات والسجن. يعني تيحاول يقول لك بانه هذا الشيء نتيجة واحد ثلاثة ديال المتطرفين، واحد ثلاثة ديال المجرمين اللي ضربوا وداروا. متفقين انه يتعاقب المجرم، ولكن راه فاش تتولي عندك ظاهره، حيت السيمانة اللي فاتت كان الشغب، وها اليوم الشغب، وقبل منه الشغب، ومازال غيجي الشغب. اذا هذا الشيء نتيجة سياسة. اذا كاينين شي وحدين بقوة ناعمة تيحاولوا اننا يردونا بحال هكا، اننا نوليو وحوش نلتهم في بعضنا البعض. الاعلام السلام عليكم تا هو ما كيديرش الدور ديالو. فين تتشوفوا شي برامج تثقيفيه؟ فين تشوفوا شي برامج اللي كتحاول انها ترسخ الاخلاق في صفوف الشباب والى ما ذلك؟ فين كتشوفوا؟ بل الشباب ديالنا ولاو صافي محطوطين ومعطيين les plateformes ومعطيين للناس اللي تيزرعوا فيهم داكشي. والشباب ديالنا والمراهقين اللي تيمشيو للملاعب خاصة، تنشوف فاش كيتفرجوا، واحد الناس ديال التخصال الهضره، واحد الناس ديال المخدرات، واحد الناس ديال الحشيش، ولاو هما القدوة. بل الدولة ديالنا كتكرمهم وكتعطيهم احسن صانع محتوى الى ما ذلك من امور. اذا هذه هي القدوة اللي صنعنا لهم. اذا هذا الشيء اللي تنشوفوه راه ماشي من جينات مجرم او لا الشباب ديالنا خايب او صافي. الشباب ديالنا بغاو يردوه بحال هكا، بغاو يولي مكلخ، ها هو تكلخ. بغاونا نتقاتلوا مع بعضياتنا، ها حنا كنتقاتلوا مع بعضياتنا بالخشبات.